سيف. هلا عيوني، هلا حبايبي. طبعا اريد اسوي شاي، هذا الشاي كلش طيب. بعدين رحت جبنا من اسواق الفيحاء اللي بديربورن هي صايرة. اي. مو ابو سيف؟ على وارن. وارن، اي. بس هذا الشاي مالتهم. شاي عراقي، هذا شاي عراقي. طبعا ريحته يخبل، خلطه هم مسويها، خلطه عراقيه. ريحتها طيبه. الله، ايه، عاشت ايدهم. طبعا هاي اني كان كيس كبير. هاي نص اني خلصته، بعدين قلت لا، لازم إيه، بعدين أقول لكم نروح هم حبايبي، ناخذ من عندهم. لازم اقول لكم تروحون، يعني هنا اللي بامريكا، جماعة ميشيغان، يروحون يشترون هذا الشاي من اسواق الفيحاء، كلش طيبه. الخلطة مالته الخلطة حلوة. مالتهم، اي، يسووها هي على طريقه العراقيه. وهسه راح نشرب اطيب شاي عراقي. نحب. شاي عراقي. إي.